À part ça نعاد لك الاخرى، واحد صاحبي تزوج مسلم مسلم مسلم، 60 سنة، 60 حزب حافظها aller-retour. او دوك كيف دوك نجيبو لك، يدير لك الرقية كيما راك ابو لحية، والله غير رقي كيما تحبوا تشتي، قاري مثقف مسكين. الزوج قال بسم الله يا فتاح يا رزاق، جابها من حيدره. قال انا ندي وحده عمرها لا خرجت وعمرها لا مشيت وعمرها لا عندها portable. خرجت هي وزوج نساء، باباها beaucoup d'argent وهو طماع، مقودينها نساء هكا ورايحين الحمام. شافها من بعيد، ما خبيلي هذه مقودينها اربع نساء، وهي وثرا عندها كراع تاع poupée وذراع تاع poupée مقروطه فيها défaut. مادام هذه ما جابهاش الخطابة باينة. باباها كان يسكن في سطيف وسكنها في حيدره. هذاك تاع حيدره ما يعرفش، قال لك هذيك مسلمة وتخرج وحدها وغير مع النساء، ما تخرجش مع الرجال. قال بسم الله يا ربي، صلى صلاة استخاره، قال يا ربي واعطيها لي، عطاها له ربي. جا ليلة الدخلة، الحاج جاي يدخل الطالب، جاي يدخل ليلة الدخله، بسم الله الرحمن الرحيم، قرا المعوذتين ما يجوش الجن والسحر والسحاره. انا نهار زوج بنت المبروك سحروني، normal. زوج بالسبت ظنيت بالحد، طلقت باثنين، استعرف سحروني سحروني. لا نصلي ونبطل من السحور تاعهم. À part ça انا خليني انا قال voyou معليش. هذا اخينا مواطن صالح وموهوب، حافظ 60 حزب وقاري صور، جابوا له الشياه، جابوا له منا مدوها له. جا سعيد جا يدخل بالليل، هذا سعيد جا داخل بالليل، بسم الله الرحمن الرحيم، مسجد هذا راح طاب، بسم الله الرحمن الرحيم، عاود يقرا القران. قلت له يا رجل ما تخافش ما تخافش، نصوروا برك. يا كيفاش يصوروا هذا ولا اطمن. قال لنا لو اجتمع الجن والانس ان يضروك بشيء فلن يضروك باذن الله. تخشش تلمو عجبته ولا ما حب يدير واحد لا حلال ذرك راح طاب. هرب، اسمع، ارواح ارواح، هرب باش خد الجنون صوروا له. هو هرب، دخل salle de bain، سكر على روحه، صور. هو سكر على روحه. قالت له المراة هيك لحيته، يا رجل ارواح يا رجل ارواح، قالت له هكذا يا رجل ارواح يا رجل ارواح. ايه، قال طيشها تحت الباب برك، ايش قال؟ طيشها تحت الباب برك، مادام الذراع يطير والكراع يطير، شنو طيشها تحت الباب برك. هاي هذا زويج، هذا حتى زويج ولاو يغشوا فيه. ها غش. تزوج بيهودية من السفارة تاع إسرائيل، تقول لك chéri chéri، تشري costume وتدوشك وتجيب لك الفطور لل chambre. تزوج بعربية، اجري لي اجري لي افليكسي لي، تشرب لك المرار، الكحل، الزعتر، النعناع، الدرياس، الحنة، هيا هنا عيني هكا، هاي كل شيء تصلح. خويا كاين شاورما، هذه مرة هذه. تزوجني بوليسية عندها 15 coups والصبحة لابسة الميني ولا سيارة، انت تقدر تتزوج بهذه؟ ها؟ ودوك في عين فوارة الصبح تغلط خط عريانة مرة. خويا وثائق السيارة، هذه بوليسية. تزوج بجوجة تغلط معاك تلحق في الحبس، المادة 32. والعجيز ما اسمع، العجيز يصبحوا بالحنة والدرياس سحور. لكن تمشي هكا تولي تمشي هكا. ايه ربحت في الجولف، ما ربحها في الجولف. اما نعم، قلت له نعم، شكون هذا من الجولف؟ قلت له fraude برك بدا حق خويا سلك fraude، با تروح في ميغان fraude. هو يقول لك تروح من سطيف للعمرة لازم معاها محرم، احنا تروح من 1014 للبيدير مع صاحبها والجولف ويجوز. ولا قلت لي من قلت له المراة تاعي انا لقيتها مرنفه، قلت له زوج شهود، كي ندي انا زوج شهود كيف هذا يشوفوا بلي مرتي هي مرنفه، يا يزيدوا يرنفوا معاهم ويشهدوا بلي ماهيش مرنفه وصار الصف الاول. كاين ولا ما كاينش؟ قدام واحد دخل الدار قال صاحبه، قلت له شكون هذا؟ قال شكون هذا؟ قلت له كان يقع معايا برك. هذا électricien، هذا الجزار، هذا شكون تقبل؟ تهدر كلمة الحق يعطيك 20 حبس. أنا كنت في الحبس كان معايا واحد، قلت له كان المرة اللي تقتل فيها. يا قال لي انا لقيت الراجل في الدار تكيت فيه مدرة. يا خو قلت له تكيت فيه مدرة، واش بها ربك دار الراجل مش دار لك مسكين. قال لي هي ثاني تكيت فيها ضربتها باله طيرت لها راسها. قلت له ليه؟ المخلوقة جا صاحبها بقدر لها الحنة ويروح عليه قلت له دوك دافعت على الشرف، انت عندك شرف؟ قال لي ايه. قلت له هم يضربوا فيك بالكف في الحبس، ها؟ هم يضربوا فيك ولا لا؟ قال لي ايه. قلت له راك ترقد؟ قال لي تواليت. قلت له هذوك اللي يبيعوا الكيف يرقدوا في السرة، واللي يدافع عن شرف يرقد في التواليت، ويزيد يضربوه بالكف. هذه عام. قلت له الدفاع عن الشرف قد عطاك الجوج 20 مليار حق ما دافعت عن شرف، قال عطاني 20 سنة حبس. ليه؟ انا خاطر قتل مرتو كاع مرتبه لازم ما تقتلهاش. دوك انا مرتي نرقد معاها بالسبت، انت بالحد، وقاضي تحقيق باثنين، والسلطة القضائية بثلاثة، وتولي مواطن صالح وموهوب. وكون ما تخليهاش ترندف اخينا، والله غير قلاويك يقلعهم. rendez-vous rendez-vous يا مرة هاي نحوس على البن يا عزرا. صارت تاكل بالكروفيت يتحس على البن. صارت تاع دالاس crevettes و champignons الكرانيش وعندها فيلا تتحسي على البن. اعطيها البن. انا خويا ما نشربش البن، انا ماما خلات لي اوتيل في باريس. احنا الصباح غناكلو غير كومونبير. بارح واش كلينا؟ camembert l'anniversaire تاع سوسو درناها في باريس، وهنا صبحنا في الجزائر. قال لك ليه جينا الجزائر؟ رايحين الغردايه خدموا لنا بوتفليقه piscine باش نتبحروا فيها، نديروا jacuzzi و sauna، تنحينا la crise والحمقى تاع الارهاب. قال لي العزيز ياكلوا البن ويزيد يغسلوهم بالكارشير ويدفنوهم في ال carrière، واللي عندهم الصواب يدفنوا في المقبرة العالية مع ورده الجزائرية. انا راح يدفنوني في العالية، كانوا عندنا 20 مليار. اقسم بالله غيدفنوني في العالية، دخلت من العجوز اللي دفناها باش تتخيل. انا والله العالية ما دام مازال الله عايش وين يدفنوني انا؟ في العالية. والعجوز هذه وين يدفناها؟ تحسيني في البن. والله راسي يتخير ياكلك الحاجة. قلت احنا ناكل الكروفات يجونا العالية، شانيل وريحه ازار و les fleurs، ناكلوا غير المركه ونصليو في الصف الاول ونقولوا هذه عندنا. ايه مسبعنا قلت مسبيتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله حرام مني قاعدها في الجزائر والله. خلاصة القول أنا رايح لألمانيا، أنا رايح لألمانيا. بالله حرام غنرجع لأنا كاتارينا جريدينجر ونعسي في شتوتغارت، نتنعم وندخل للديسكوتيك من ال premier 2012 حتى نموت، فهمتني ولا لا؟ ونهار نموت بربي ان شاء الله في المانيا دفنوني في المقبرة تاع العالية، والله ما نقبل سيد الخير. سيد الخير فيه الذيابه والدود، مقبره تاع العالية فيها des fleurs، ودفنوني مع ورقة الجزائرية، الورده الجزائرية. قال لك اللي ما عنده الصور المجاهدين beaucoup d'argent ماتوا دفنوهم في ال carrière، فهمتني ولا لا؟ والحركة والطغاة والمفسدين في الارض يروحوا يدفنوا في العالية. marquer وصور باللي ان السلطات الجزائرية المعنية بالامر عدت الحبس في فرنسا، وراحت عدت الحبس في فرنسا، وخدمت الحبس في وقت فرنسا، وخدمت الحبس مع دوغول، وفهمني ولا لا؟ وكتلوا وداروا les bombes وداروا جرائم حرب، و finalement حكموا الرئاسة في الجزائر. لا ما قدرنا لهمش، كون ما جاوش repris justice وما جاوش فايوات كون عطاوني سكنه. نهار كامل هاو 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 عطوني سكنه وزوجوني، ما مش رجال. هاو السلطات السويسريه في جنيف عيط لهم دوك في التليفون، قول لهم مايدي قد عاش معاكم في جنيف، يقول لك عاش اف 3، عندي مراة ودار قلعه ريكار وكرتوشه دولار. صور في الجزائر نقول اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا واهدنا واهتدي بنا وارزقنا يا رب العالمين. يرزقني باقار، يرزقني جار وزطله، يرزقني واحد سرق لي portable، رحت نصلي سرقوا لي سبادري، اني مع الهنود الحمر تخنقت، والله حرام مني قاعدها في الجزائر. وربي يعاونكم. يا عنده هامر مليار وفيلا مليار وعساس مليار، يسبح بعض في خلاف ويقول لك يا الحليبه. بالله حرام مني قاعدها في الجزائر والله. خلاصة القول انا رايح لالمانيا، انا رايح لالمانيا. بالله حرام غنرجع لانا كاتارينا جريدينجر. تزوج بعربيه، اجري لي اجري لي يفليكسي لي، شرب لك المرار، الكحل، الزعتر، النعناع، الدرياس، الحنة، هيا هنا عيني هكا، marquer وصور.